السلام عليكم الشباب. اليوم ان شاء الله غادي ندوي على الموديل ديال التيرموديناميك بالنسبه ل SMC و SMP و SMA و SME و SVTE. كاملين هادو في الاسس الاول كيقراو تيرموديناميك. اول حاجه غادي نديرو تقديم بالنسبه لهذا الموديل هذا اللي هو علم كيهتم بدراسه الطاقه. يعني ملي كندوي على تيرموديناميك غير من المصطلحات ديالو اللي كيتكون منهم اللي هي اش تيرمو. دونك الا هضرت على تيرمو شنو كتعني تيرمو جايه من لا شالور. دونك كنهضر في هذه الحاله على الحراره لا شالور مفهوم. دونك الا هضرت على لا شالور اللي هي عباره عن كي، في هذه الحاله راه كنهضر على واحد الانرجي اللي كتسمى انرجي تيرميك. متفقين؟ يعني واحد الطاقه حراريه. واخا كاين المصطلح الثاني اللي هو ديناميك. دونك الا هضرت على ديناميك علاش كنهضر في هذه الحاله؟ في هذه الحاله كنهضر على الشغل هو ترافاي. دونك الا هضرت على الشغل في هذه الحاله اللي كنرمزوا ليه بدو في هذه الحاله راه كنهضر على واحد الانرجي اللي كتسمى انرجي ميكانيك. متفقين؟ واخا شنو قلنا على تيرموديناميك؟ قلنا واحد العلم اللي كيهتم بدراسه الطاقه. مزيان وتبع معايا كيفاش كتتم دراسه الطاقه. كتتم دراسه الطاقه في واحد البارتي من لونيفير، يعني جزء من الكون، بارتي دو لونيفير. وتبع معايا كيفاش كيكون عندي هنا واحد السيستيم. هاد السيستيم كيكون داير بيه واحد الفرونتي اللي هي ديال الحاجز هذا سيستيم. متفقين؟ هاد السيستيم شنو كيدير تبادل ديال الطاقه ما بينه وبين اش، ما بينه وبين هاد الميليو اللي هو ميليو اكستيريور. متفقين؟ يعني كيطرا واحد التبادل ديال اش، ديال الماده وديال الطاقه. دونك كيطرا لي هنايا واحد شونجمون ديال اش، ديال لينيرجي، ولا كيطرا واحد الشونجمون ديال اش، ديال الماتير. دونك جوج احتمالات اللي يقدروا يطراو لي هنايا، يا اما تبادل ديال الطاقه ولا تبادل ديال الماده. دونك قلنا باللي راه التيرموديناميك هو واحد العلم اللي كيدرس الطاقه، يعني كيهتم بدراسه الطاقه. تبع معايا كيكون عندي واحد النظام، هذا عباره عن نظام يعني كيكون في الميليو انتيريور. بالنسبه للميليو انتيريور كيكون كيتواجد فيه واحد النظام. هذا النظام شنو كيكون فيه؟ يعني الا جيت نهضر على سيستيم في هذه الحاله راني كنكون كنهضر على ماتير مفهوم. دونك الا هضرت على ماتير، الماده راه كتكون من مراحل. يعني الماده ملي كندوي على الماده يا اما يقدر يكون عندي مرحله واحده ديال الماده اللي غادي تكون عندي هنايا، يعني ان سول فاز. متفقين؟ فاز. ولا غادي يكون عندي بليزيور فاز. متفقين؟ يعني في هاد الماده هاد السيستيم شنو كيكون فيه؟ كتكون فيه واحد الماتير. ملي كندوي على فاز في هاد الحاله راه ملي كنهضر على فاز راني كنهضر يا اما على سوليد ولا ليكيد ولا غاز. مفهوم؟ حيت الماده كتمر من 3 ديال المراحل: الحاله الصلبه والحاله الغازيه والحاله السائله. دونك هاد السيستيم هذا كتكون كتواجد فيه هاد الماتير هذا، يا اما يقدر يكون فيه سوليد بوحدو، ولا يقدر يكون فيه ليكيد بوحدو، ولا يقدر يكون فيه غاز بوحدو، ولا يقدر يكون عندي بليزيور فاز. اذا كنت كنهضر على ان سول فاز في هاد الحاله كنهضر على واحد الميلونج اللي هو هوموجين، يعني كنهضر على واحد الخليط اللي متجانس. الا كنهضر على بليزيور فاز يعني هذا النظام كيحتوي على بزاف ديال المراحل من الماده اللي كتواجد فيه. في هذه الحاله راه كنكون كنهضر على واحد الخليط اللي هو هيتيروجين. واضح؟ هادشي اللي كيكون بالنسبه لهاد السيستيم هذا. وديك الماده اللي كتكون عندي تما فين كيطرا، اما كيطرا التبادل ديال هاد الماده ما بينها وبين الميليو انتيريور، ولا كيكون طاقه. وكيكونوا هنا عوامل هما اللي كيأثروا على ديك الماده هذه، هما البريسيون والفوليم والتمبيراتور الى اخره.
المهم غنهضروا عليهم دي فاكتور دي فاريابل داتا هما اللي غادي نهضروا عليهم من بعد. وتبع معايا هما اللي كيكونوا كيأثروا ليا على هاد لي فاز هادو ديال هاد الماده هادي اللي كتكون كتواجد في هاد النظام هذا. دونك دابا غادي نهضروا على الانواع ديال الانظمه اللي كاينين هنايا وشنا هما الانواع ديال التبادلات اللي كيكونوا كيديروا. يعني غادي ندوي دابا على لي سيستيم. دونك الا جيت نذكر سيستيم، دونك ملي كنهضر على سيستيم عندي ثلاثه. عندي سيستيم اللي هو اوفير فون، وعندي سيستيم اللي هو فيرمي واضح، وعندي سيستيم اللي هو ايزولي. وتبع معايا الا جيتي كتهضر ليا على واحد السيستيم اللي هو اوفير، دونك في هذه الحاله كدوي لي على اش؟ على échange d'énergie et l'échange de matière ولا échange de matière. مفهوم؟ يعني كيدير ملي كندوي على سيستيم اللي هو اوفير راه كيدير ليا التبادل ديال الطاقه والتبادل ديال الماده ما بين هاد الوسط الداخلي اللي هو عباره عن نظام مفتوح اللي هو سيستيم اوفير وما بين الوسط الخارجي. مفهوم؟ يعني كيدير التبادل ديالهم بجوج. ملي كنهضر على سيستيم اللي هو اوفير يعني واحد النظام اللي كيدير ليا التبادل ديال الطاقه والتبادل ديال الماده. عطاني مثال ديال هاد السيستيم اوفير. ملي كنهضر على سيستيم اوفير مثلا موتور ديال الطوموبيل، موتور ديال الطوموبيل شنو كتعطيه نتايا؟ كتعطيه واحد الماتيير اللي هي عباره عن اش؟ عباره عن ايسانس ولا مازوت مثلا. يعني كتعطيه واحد الماتيير. هاد الموتور شنو كيدير؟ كيعطيك بالمقابل واحد الحركه، يعني واحد الانرجي ميكانيك، يعني كيعطيك واحد الطاقه، كيعطيك انرجي. يعني شنو درتي نتايا دابا؟ درتي تبادل ديال الطاقه والماده في نفس الوقت. عطيتي لذاك النظام واحد الماده في المقابل هو شنو عطاك انرجي. دونك ترى واحد التبادل بالنسبه لهذا النظام هذا اللي انت خدام فيه اللي هو ديال الطاقه وديال الماده. الا جينا ندوي على سيستيم اللي هو فيرمي، ملي كتهضر لي على سيستيم فيرمي كتهضر لي على واحد النظام اللي كيدير لي لي شونج دينيرجي بوحدها اي با شونج دو ماتيير، اي با شونجي دو ماتيير، با شونجي لا ماتيير. فهم؟ واخا فحالاش مثلا هاد الثلاجه كتعطيها طاقه، كتعطيك طاقه، هذا كيتسمى سيستيم فيرمي. دونك ملي كنهضر على سيستيم اللي هو فيرمي في هاد الحاله ما كيكونش عندي تبادل ديال الماده، كيكون عندي غير تبادل ديال الطاقه بوحدها. يعني الماده ما كتكونش، يعني داك ما بين الميليو انتيريور اللي هو عباره عن نظام مغلق اللي هو سيستيم فيرمي والميليو اكستيريور كيديروا التبادل ديال الطاقه فقط. مفهوم؟ دابا غنجيو غادي نهضروا على سيستيم اللي هو ايزولي. ملي كتهضر لي على سيستيم اللي هو ايزولي يعني هو واحد النظام اللي نيشونج دينيرجي ان échange de matière. واضح؟ يعني واحد النظام اللي كيدير ليا لا تبادل، ما كيكون فيه لا تبادل ديال الطاقه ولا ديال الماده. في هذه الحاله كنكون كنهضر على واحد النظام اللي هو عازل يعني ايزولي. الا بغينا ناخذ مثال ترموس مثلا، ملي كتاخذ اتاي مثلا وديرو فيه كيضل مثلا مده طويله كيحافظ على ديك الدرجه ديال الحراره ديالو، يعني ما كيفقدهاش. في هذه الحاله هو راه نظام اللي هو عازل، يعني ما كيدير لا دي شونج ديال الانرجي لا ديال الماتيير، كيحافظ على نفس الاشياء اللي كتكون داير فيه، يعني كيحافظ على نفس الطاقه، نفس كلشي، نفس درجه الحراره، كيحاول ما تضيعش، ديما ما كيديرش تبادل ديال الطاقه ولا ديال الماده. دونك في هذه الحاله كيتسمى نظام اللي هو عازل اللي هو ايزولي. يعني كندوي على ترموس كيتسمى نظام ايزولي. علاش؟ حيت ما كيكون فيه لا ليسونج دينيرجي لا ليسونج د ماتيير. واخا دابا غادي نمشيو مادام هضرنا على انواع ديال الانظمه اللي كاينين وندير واحد الريزومي دابا عاد باش ندوزو لشي لاخر.
وتشبه معاه. شحال عندك من سيستم؟ عندي 3. غادي ندير السيستم الاول الثاني. كاين عندي هنايا اوفير، كاين فيرمي، وكاين ايزولي. واضح. شنو غادي نكتب هنا؟ هنا غادي نكتب ايشونج دينيرجي، وهنا غادي نكتب ايشونج ماتيا. واضح. يلا تبع معاه مزيان. نقسمهم بحال هكا، نقسم هادو هكا. يلا تبع معاه. الا جيت ندوي على سيستيم اللي هو اوفر، سيستيم اوفر قلنا كيشونجي ليا لينيرجي والماتيير. دونك بالنسبه للينيرجي وي، وبالنسبه للماتيير حتى هي وي. الا دويت على سيستيم فيرمي، سيستيم فيرمي قلنا كيشونجي ليا غير لينيرجي، دونك وي. وبالنسبه ليشونج ديال الماتيير نو، ما كيديرش ليا ليشونج ديال الماتيير. الا دويت على ايزولي بجوجهم نو، ما كيدير ليا لا تبادل لا ديال الطاقه لا ديال الانرجي. هادو هما 3 ديال الانواع ديال لي سيستيم اللي غادي تبقاو تشوفوا. كاين سيستيم اوفر قلنا كيدير ليا ليشونج ديال الانرجي وديال الماتيير. كاين سيستيم فيرمي كيدير ليا ليشونج ديال الانرجي بوحدها، الماتيير لا. وكاين سيستيم ايزولي ما كيدير لا ليشونج لا ديال الانرجي لا ديال الماتيير، يعني لا ديال الطاقه ولا ديال الماده، ما كيدير التبادل ديال حتى شي وحده فيهم. دابا غادي نهضروا على حوايج اخرين اللي هما لي فاريابل داتا. بالنسبه لي فاريابل داتا، فاريابل داتا الا جينا نهضروا عليهم، كاين عندي جوج ديال لي فاريابل داتا اللي كاينين. كاين واحد اللي كيتسمى فاريابل اللي هو انتونسيف، وكاين اكستونسيف. يعني كاينين جوج. ملي كنهضر على لي فاريابل داتا غادي نتذكر جوج، كاين اكستونسيف وكاين انتونسيف. مفهوم؟ الا جيت نهضر على اكستونسيف، في هاد الحاله راه كنهضر على دي فاريابل ولا دي فاكتور اللي كيكون عندهم علاقه بلا كونتيتي د ماتيير، يعني دي فاكتور لي بروبورسيونيل ا لا كونتيتي د ماتيير. فحالاش؟ بحال لا ماس. متفقين؟ فحال في، فحال الفوليم. واضح؟ فحال ان، فحال نومبر دو مول. دونك هادو كلهم كيتعتبروا دي فاكتور اللي هما اكستونسيف. علاش؟ حيت عندهم علاقه بكميه الماده. مفهوم؟ يعني هادو عندهم علاقه بكميه الماده، كيتسموا دي فاكتور اكستونسيف. الا جيت نهضر على لي فاكتور انتونسيف، ولكن قبل ما نذكر هاد لي فاكتور انتونسيف، اشنو بعدا علاقه لي فاريابل داتا بالانظمه اللي ذكرنا؟ الدور ديال هاد لي فاريابل داتا اللي كندويو عليهم دابا اللي هما اكستونسيف و انتونسيف، قلت لكم قبيله راه بلي راه ملي كيكون عندي واحد الخليط اللي هو هوموجين ولا هيتيروجين ديال ديك الماده، كيكون واحد العوامل اللي كيأثروا عليه، اما الفوليوم ولا البريسيون ولا التمبيراتور. الدور ديال هاد لي فاريابل داتا راه هما هادوك لي فاريابل اللي ذكرت راه هما كيتسموا دي فاريابل داتا. الدور ديالهم هما انهم كيحددوا لي الحاله الميكروسكوبيه ديال واحد النظام معين. مثلا حنا كنهضروا على لي فاريابل انتونسيف. شنو هما لي فاريابل انتونسيف؟ هما دي فاكتور اللي كيكونوا انديبوندامون دو لا كونتيتي د ماتيير، يعني ما كتكونش عندهم علاقه بكميه الماده. بحالاش؟ بحال البريسيون مثلا، زيد، ولا طومبيراتور، ولا لا ماس فوليميك غو، لا ماس فوليميك. دونك الدور ديال هادو هو ان ملي كيكون عندي واحد السيستيم كيف ما قلنا، اي سيستيم، هاد لي فاريابل اللي هما بريسيون، الفوليوم، التمبيراتور، النومبر دو مول الى اخره، هاد لي فاكتور هما اللي كيحددوا ليا الحاله الميكروسكوبيه ديال واحد النظام اللي هو معين. هذا هو الدور ديال هاد لي فاكتور، سواء انتونسيف او اكستونسيف.
نعاود تاني نذكر بلي راه هاد لي فاكتور انتونسيف ما كتكونش عندهم علاقه بكميه الماده، وهاد اكستونسيف كتكون عندهم علاقه بكميه الماده. دابا غادي نهضروا على حوايج اخرين. غادي ندويو على شنو هي ايكواسيون ديتا. شنو هي ايكواسيون ديتا؟ عارفين واحد هاد الحالات مثلا ناخذ حنا الغولاسيون اللي معروفه ديال لي غاز بارفي. شنو عارفين حنا ديال لي غاز بارفي؟ عارفين ان البريسيون في الفوليم شنو كيساوي هي ان ار فوا تي، يعني ان فوا ار تي. وشنو عارفين حنايا؟ عارفين بلي راه النومبر دو مول او ار كيفاش دايرين، يعني النومبر دو مول وهاد ار بجوجهم كونستانت. شنو هما لي فاريابل هنا؟ هما البريسيون او الفوليم او التمبيراتور. دونك ملي كدوي على فونكسيون ديتا، فونكسيون ديتا كتكون بدالة اش؟ البريسيون او الفوليم. ايكواسيون ديتا عفوا كتكون بدالة اش؟ البريسيون الفوليم او التمبيراتور. هذه هي ايكواسيون ديتا. فحالاش مثلا الا جيت ندير بي في موان ان ار تي ايكالا زيرو، هذه كتسمى ايكواسيون داتا. وفين هما المتغيرات فيها؟ هما البريسيون الفوليم و التمبيراتور. دونك كتسمى ايكواسيون داتا. شنو هو الفرق ما بين ايكواسيون داتا و فونكسيون داتا؟ هي اللي غادي نتعرفوها. الا خدينا نفس العلاقه ودوينا على فونكسيون داتا. شنو هي فونكسيون داتا؟ دونك ملي كتهضر لي على فونكسيون داتا، مثلا الا بقيت خديتني بي في ايكالا ان ار تي، فونكسيون داتا الفونكسيون كتكون بدالة جوج ديال العوامل اللي هما اكس و ايكغيك. مثلا نوريكم. مثلا الا كانت عندي هنايا بي، نبقاو خدام بنفس العلاقه، عندي بي في كتساوي ليا ان ار تي. شنو قلنا؟ فينا هما لي فاكتور ولا لي فاريابل؟ هنايا كاين غير البريسيون الفوليوم والتمبيراتور. ان ار كونستانت. دونك بالنسبه للغولاسيون الاولى نقدر نلقى بي هاد الفاريابل هذا شنو كيساوي ليه هو ان ار تي سور في. دونك هادي كتسمى فونكسيون داتا. هذا كيكون اون فونكسيون ديال اش؟ اون فونكسيون ديال لي فاريابل اللي هما التمبيراتور او الفوليوم. ولا كاينه علاقه اخرى ان في شنو كتساوي ليها؟ هي ان ار تي سور بي. دونك هاد في كيكون اون فونكسيون ديال اش؟ ديال التمبيراتور او البريسيون. دونك هادي هي الفونكسيون داتا، التمبيراتور او البريسيون. ولا كاينه العلاقه اخرى ان تي شنو كتساوي هاد الفاريابل شنو كيساوي ليها هو بي فوا في على ان ار. دونك هادي كتكون هاد الفونكسيون ديتا كتكون اف اون فونكسيون ديال اش؟ فين هما لي فاريابل؟ هذا البريسيون او الفوليوم، بريسيون او الفوليوم. دونك هادو كيتسماو دي فونكسيون داتا. هادو هما لي فونكسيون داتا، وهادي كتسمى ايكواسيون داتا. لاحظ الفرق ما بين الفونكسيون داتا و ايكواسيون داتا، ان الفونكسيون داتا واحد الفاريابل كيكون بدلاله جوج ديال لي فاريابل اخرين. هنايا لا، هنايا كتكون معادله كامله بدات دوك لي فاريابل اللي كيكونوا فيها، يعني الفونكسيون كامله بدات دوك لي فاريابل اللي كيكونوا فيها. واضح؟ دابا غادي ندوزو لحاجه اخرى اللي هما لي ترانسفورماسيون. هي علاش غنهضروا دابا غادي ندوي على لي ترانسفورماسيون. شنو هما لي ترانسفورماسيون؟ يعني ملي كندويو حنا شنو كندرسو قلنا الترموديناميك واحد العلم اللي كيهتم بدراسه الطاقه، وديك الطاقه كندرسوها في واحد البارتي ديال لونيفير. هذيك البارتي ديال لونيفير كيتواجد فيها اش؟ واحد النظام. الداخل ديال هذا النظام هذا اللي كيكون عندي كيطراو اش؟ كيطراو واحد التحولات ولا تغيرات اللي كيطراو ليا بالنسبه للداخل ديال هذا النظام هذا. مثلا كتكون عندي واحد ليطا انيسيال هنا اللي غادي نسميها مثلا انا كيكون عندي فيها واحد الكومبوزيت اللي كيكون مثلا في ليطا انيسيال ديالو ليكيد. من بعد شنو كيطرى ليه؟ كيطرى ليه واحد ليكيليبر. هاد ليكيليبر اشنو طرى ليه فيه؟ في هاد ليكيليبر، هاد ليكيليبر طرى ليه فيه واحد ترانسفورماسيون. مفهوم؟ طرى ليا واحد ترانسفورماسيون. هاد الترانسفورماسيون شنو عطاني ان هاد ليطا ديال هاد الكومبوزيت تغيرات. مثلا ملي طرى ليا واحد ليكيليبر ولا عندي هنايا ا بريم مثلا سوليد. مفهوم؟ شنو غادي يطرى ليا عاوتاني؟ غادي يطرى ليا واحد ترانسفورماسيون اخرى. هاو شايفين يطرى ليا واحد ليكيليبر اخر، مثلا واحد ترانسفورماسيون اخر رمز لي تي مثلا غادي يعطيني مثلا اسوغوند. هاد اسوغوند شنو طرا لي؟ يعني لقيت بلي راه تغيروا لي العوامل ديال هنايا، ولقيت بلي هاد الماده هذه اللي هي نفسها شنو طرا ليها هنا؟ تغير ليها الفاز ديالها، يعني ولات غاز.
من بعد عاوتاني شنو غادي يطرى ليا؟ غادي نمشي من سكوند غادي نرجع ليطا انيسيال فون. من غاز غادي نرفع عاوتاني، غادي نهبط عاوتاني درجة الحرارة وغادي يولي ليا ليكيد. دونك عندي هنا واحد السيكل. كيفاش درت من هنا؟ مشيت من حتى سكوند، ومن سكوند حتى من بريم حتى سكوند، ومن سكوند رجعت ليطا انيسيال. طراو ليا تحولات، يعني طرا ليا هنايا دي ترانسفورماسيون هما اللي غادي نهضروا عليهم هنايا. يعني كيطراو لي ترانسفورماسيون عاد باش كترجع لليطا انيسيال، يعني باش كيتغير دوك الحاله ديال ديك الماده كتغير بهاد لي ترانسفورماسيون اللي كيطراو ليا. وتبع معايا هنا كاين جوج ديال الانواع ديال لي ترانسفورماسيون اللي غادي نبقاو نقراو. كاين ترانسفورماسيون اللي هو ريفيرسيبل، متفقين؟ وكاين ترانسفورماسيون اللي هو irréversible. مفهوم؟ كاين عندنا جوج. شنو هو الفرق ما بين ترانسفورماسيون ريفيرسيبل وشنو هو الفرق ما بين ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل؟ الفرق بيناتهم هي انه مثلا الا دوينا على واحد النظام اللي هو ولا واحد ترانسفورماسيون اللي هو ريفيرسيبل، يعني مثلا الا بديتي من غتتبع مثلا عباره عن اش دوزون سوليد كمثال، مشيتي لواحد النقطه اللي هي مثلا بي، تبع معايا، مشيتي لبي مثلا اللي هي ولات ليا مثلا طرا ليا واحد ترانسفورماسيون على غرمزوا لي مثلا بطو ترانسفورماسيون. اشنو طرا ليا هنا؟ تحولات هاد اش دوزون ولات مثلا ليكيد، تبع معايا، كان صلب ولا غاز. هذا مثلا اللي كاين عندك هنا كيتسمى ترانسفورماسيون ريفيرسيبل. ملي كدوي على ترانسفورماسيون ريفيرسيبل عندك الحق انك مادام مشيتي من بي عندك الحق انك ترجع من بي ترجع لليطا انيسيال، يعني ترجع لليطا هذا عاوتاني طرا لي واحد ترانسفورماسيون اخر ورجع اللي هو عباره عن اش دوزون سوليد، يعني كان هنا ليكيد يقدر يرجع عاوتاني لليطا انيسيال ديالو اللي هي سوليد. بالنسبه ولا تقدر تكمل عاوتاني ترانسفورماسيون، عاوتاني يعطيك مثلا هنايا طرا لي عاوتاني ترانسفورماسيون اخر وعطاك مثلا هنايا سي مثلا اللي هو اش دوزون مثلا غازو، مفهوم؟ من بعد عاوتاني شنو غادي يطرا واحد ليكيليبر عاوتاني. اشنو غادي يولي عاوتاني؟ غادي يرجع ليه هنايا اش دوزون ليكيد، متفقين؟ اللي هو دي مثلا غيطرا عاوتاني ترانسفورماسيون اخر وغادي ترجع لليطا انيسيال بحال هاد السيكل. يعني ولا عندي هنا واحد السيكل وتبع معايا هنايا، لاحظ طرا عاوتاني ترانسفورماسيون اخر، شوف شحال من تحول درتي وفي الاخر رجعتي لليطا انيسيال. هذا شنو كيعني؟ هاد ترانسفورماسيون كيدل بلي راه هاد ترانسفورماسيون اللي عندي هنا عباره عن ترانسفورماسيون اللي هو ريفيرسيبل، يعني عندك الحق انك ترجع لليطا انيسيال. الليطا اللي بديتي منها عندك الحق انك ترجع منها، ولا الطريق اللي سلكتي تقدر ترجع منه. هذا هو ترانسفورماسيون ريفيرسيبل. الا جيت نهضر على ترانسفورماسيون اللي هو ايريفيرسيبل بالنسبه لهذا ترانسفورماسيون الاول، الا جيت نهضر على الثاني بالنسبه للثاني لا. مثلا كتكون عندك هنايا سوليد، الا مشيتي لبي ليكيد ما عندكش الحق انك ترجع عاوتاني لاسوليد من نفس الطريق. تقدر ترجع من طريق اخرى، ولكن هاد الطريق اللي مشيتي منها ما عندكش الحق مازال انك ترجع ليها، ترجع عاوتاني ليطا انيسيال، ترجع منها. العكس ديال ريفيرسيبل هاد الطريق اللي مشيتي منها عندك الحق انك ترجع منها، يعني مشيتي من لبي عندك الحق ترجع من بي لا. هنا الا مشيتي من لبي ما عندكش الحق مازال هاد الطريق اللي خديتي ترجع منها ترجع لليطا انيسيال، مفهوم؟ هذا هو السيستيم ايريفيرسيبل ولا ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل. دابا غادي نهضروا على حاجه اخرى اللي هما لي ترانسفورماسيون بارتيكولير. كاين عندك لي ترانسفورماسيون بارتيكولير، كاين عندك 4 ترانسفورماسيون بارتيكولير. وتبع معايا عندك الاول كيتسمى ترانسفورماسيون
قلنا عندي بريسيون. ملي كندوي على البريسيون ملي كيكون عندي كونستونت، بريسيون الا كان عندي كونستونت في هذه الحاله كندوي على واحد ترانسفورماسيون اللي كيتسمى ايزوبار. واحد. وكاين ملي كيكون عندي الفوليوم كونستونت. الا كان عندي الفوليوم كونستونت في هذه الحاله كندوي على واحد ترانسفورماسيون اللي كيتسمى ايزوكور. دونك الا دويت على ترانسفورماسيون ايزوبار يعني بي كونستونت، هذا كيعني ليا بلي راه الديريفي ديال البريسيون كيساوي زيرو. هنا عاوتاني كندوي على واحد ترانسفورماسيون اللي كيتسمى ايزوكور. دونك الفوليوم مادام كيكون كونستونت دونك الديريفي ديال الفوليوم راه كيساوي زيرو. واضح؟ ولا كيكون عندي عاوتاني واحد ترانسفورماسيون اللي كيتسمى ادياباتيك. هذا شنو كيعني لي انا ترانسفورماسيون اللي عندي ادياباتيك؟ هذا كيعني لي بلي راه لا شالور نول، يعني لا سوم ديال لا كونتيتي د شالور ايغال زيرو. مفهوم؟ واخا تبع معايا. وكاين اخر ترانسفورماسيون اللي هو ايزوتيرم. هذا شنو كيعني لي؟ كيعني لي بلي راه تي كونستونت. الا كانت تي كونستونت هذا كيعني لي بلي راه الديريفي ديال التمبيراتور راه كيساوي زيرو. هادو هما 4 ديال الانواع ديال لي ترانسفورماسيون بارتيكولير اللي غادي نشوفو. اجي نفهمكم اكثر كل ترانسفورماسيون في الدياغرام دو لابيرون كيفاش كيكون الرسم ديالهم كيفاش كيكون بالنسبه لهاد لي ترانسفورماسيون بارتيكولير. هانتوما غادي نهضروا على اول ترانسفورماسيون اللي هو ايزوبار. واخا ملي كتظهر لي على واحد ترانسفورماسيون ايزوبار في هذه الحاله راه كدوي لي على البريسيون هو اللي كيكون كونستانت. بالنسبه للدياغرام دو لابيرون كيكون فونكسيون ديال جوج ديال لي فاكتور اللي هما البريسيون و الفوليوم. بون يعني كيكون فونكسيون ديال البريسيون و الفوليوم. تبع معايا. انت ملي كتهضر لي على كتكون عندك مثلا واحد الرياكسيون من ا حتى ل بي، هاد ترانسفورماسيون اللي طرالك هنا عباره عن ترانسفورماسيون اللي هو ايزوبار. مفهوم؟ يعني بي كونستونت. شنو كيعني ليا بي كونستونت؟ ان راه خاص يكون البريسيون ديال ا راه كيكون كيساوي البريسيون ديال بي، يعني هاد لي بريسيون بجوج كيكونوا كيتساواو. مفهوم؟ البريسيون ديال ا كيكون كيساوي ليا البريسيون ديال بي. فحالاش مثلا هذه هي النقطه ا وهذه هي النقطه بي. مفهوم؟ هنايا عندي البريسيون كونستونت. علاش؟ حيت عندي ترانسفورماسيون اللي عندي ايزوبار. دونك تبع معايا هنا الا بغيت نحدد انايا البريسيون ديال هادو راه غادي نلقى سوا ديال ا ولا ديال بي راه بجوجهم كيتساواو، راه الفالور ديالهم غادي تكون هنا. يعني هنا البريسيون ديال ا راه كيساوي البريسيون ديال بي. هذا كيتسمى ترانسفورماسيون ايزوبار. ولكن لاحظ بالنسبه للفوليوم واش كونستانت؟ لا، راه غادي تلقى الفوليوم ديال بي اكبر بكثير من الفوليوم ديال ا. دونك غادي تلقى الفوليوم ديال بي اكبر من الفوليوم ديال ا. فهم؟ يعني الفوليوم ديال بي اكبر من الفوليوم ديال ا. ولكن مادام عندك ترانسفورماسيون عباره عن ايزوبار راه في هذه الحاله البريسيون ديال الحاله ديال الانيسيال كيساوي البريسيون ديال الفينال، يعني البريسيون ديال ا كيساوي ديال البريسيون ديال بي. هذا هو التمثيل ديال ترانسفورماسيون ايزوبار. دابا غادي ندويو على ترانسفورماسيون ثاني اللي هو ايزوكور. ملي كندوي على واحد ترانسفورماسيون اللي هو ايزوكور في هذه الحاله كندوي على الفوليوم ملي كيكون عندي كونستانت، يعني في كتكون كونستانت. الا كانت في كونستانت دونك الديريفي ديال الفوليوم كيساوي زيرو. وتبع معايا ملي كدوي على واحد ترانسفورماسيون اللي هو ايزوكور هذا كتعني لي ان الا عندك الرياكسيون ا و بي يعني الفوليوم ديال ا راه كيساوي ليا الفوليوم ديال بي. علاش؟ حيت النوعيه ديال الترانسفورماسيون اللي عندي هنايا عباره عن ترانسفورماسيون اللي هو ايزوكور. مفهوم؟ غنعطيكم مثال في الدياغرام دو لابيرون نيت. شنو قلنا؟ الدياغرام دو لابيرون كيتكون من جوج ديال الحوايج، بريسيون وفوليوم. شنو قلنا هنايا؟ قلنا بلي راه الفوليوم هو اللي كونستانت. دونك انت تتبع معايا مثلا عندي هنايا ا وهنايا هذا هنايا عندي ا وهنايا عندي بي. هذا هو الدياغرام دو لابيرون. لاحظ تبع معايا هنايا من ا حتى بي. شنو عندي هنايا؟ من ا بي شنو عندي؟ قلنا بلي راه عندي ترانسفورماسيون اللي هو ايزوكور. يعني لاحظ ملي غادي دير هنا الاسقاط غادي تلقى بلي راه الفوليوم ديال ا راه كيساوي ليا الفوليوم ديال بي. علاش؟ حيت في هنايا راه كونستانت.
ولكن رد البال بالنسبه للبريسيون ديال ا، واش البريسيون ديال ا والبريسيون ديال بي كيتساويو؟ لا، علاش؟ حيت الترانسفورماسيون اللي عندي راه ايزوكور، الفوليوم اللي غادي يكون كيتساوى. اما البريسيون ديال بي في هذه الحاله راه كبر من البريسيون ديال ا. متفقين؟ هذا هو ترانسفورماسيون ايزوكور. دابا الا جينا نهضروا على ترانسفورماسيون الاخرين اللي غادي